صلوا على النبي ويلا بينا نبدأ الحكاية. أنا اسمي حبيبة. بتبدأ الحكاية لما أحلام أخت جوزي جوزها بيموت. بعد وفاة جوزها أهل جوزها بيطردوها بسبب إن بيكون في بينهم مشاكل كتير قوي قبل وفاة جوزها. جوزي لما عرف اللي حصل مع أخته قرر إنها تيجي تعيش عندنا، ولكن أنا رفضت وقفت في وشه وقلت له عايز أختك تعيش عندنا أنا ما عنديش مشكلة، بس تيجي تقعد في الشقة بتاعت مامتك الله يرحمها. قال لي شقة ماما محتاجة توضيبات وما فيهاش سباكة وما فيهاش كهرباء. قلت له ماليش دعوة، اتصرف يا حبيبي، انا مش هستحمل اختك تقعد معايا هي وعيالها، انا بحب يكون ليا خصوصية وانا واختك من زمان قوي في بينا مشاكل. قال لي خلاص ماشي، انا هحاول اظبط لها الشقة في اسرع وقت، بس على ما الشقة تتوضب اختي هتيجي تعيش معانا. طبعا انا ما قدرتش ارفض لان اخته كانت هتترمي في الشارع، وجهزت لها اوضة الاطفال. انا اصلا شقتي صغيره، اوضتين وصاله وحمام ومطبخ، اوضه للولاد واوضه ليا انا وجوزي. وطبعا علشان اخت جوزي معاها 4 اطفال اضطريت اني اخلي ولادي يناموا معايا انا وجوزي. اخت جوزي بتيجي بهدومها وبعزلها، طبعا عزلها بيتحط تحت لحد ما الشقه تخلص. جوزي بيحط العفش جوه اوضه وبيقفل عليه بالمفتاح علشان مفيش حد يسرقه، وانا كل يوم والتاني بفضل الح على جوزي علشان يخلص الشقه بسرعه. بعد شهر ونص شقه حماتي اللي تحتينا بتكون جهزت، واخت جوزي بتنزل وتنقل فيها هي وعيالها. اول ما اخت جوزي بتنزل انا بشم نفسي اخيرا وبقعد مع جوزي وبنتكلم في كل التفاصيل علشان حياتنا اللي جاية تكون مستقرة اكتر. بسأل جوزي وبقول له انت هتعمل ايه في مصاريف اختك؟ معاش الأرامل اللي أختك بتاخده مش هيأكلها عيش، والشهرين اللي قعدتهم عندنا صرفنا عليها هي وعيالها كتير جدا. قال لي ما تتكلميش في الحاجات دي، اختي من النهارده ملزومه مني. قلت له طيب ازاي؟ المفروض تنزل تدور على شغل احسن بدل ما ترميها عليك. قال لي وانا طول ما انا عايش استحاله اخلي اختي تنزل وتشتغل وتتبهدل. قلت له الشغل مش بهدله، ما انا كمان هنزل واشتغل بس لما بنتك تكبر شويه. قال لي ما تفتحيش معايا الموضوع ده تاني نهائيا، اختي مش هتنزل تشتغل ولا تتبهدل. قلت له باستغراب هو انت بوشين ليه؟ ما انت من فتره كنت عمال تزن عليا علشان انزل اشتغل وانا قلت لك البنت صغيره. قال لي اختي تختلف عنك. قلت له تختلف عني في ايه بقى ان شاء الله؟ قال لي هي جوزها توفى وعندها 4 اطفال، المفروض تقعد معاهم، انما انا معاكي يا حبيبتي. وفضل يضحك عليا بالكلام، وانا من الاخر عملت نفسي عبيطه وكبرت دماغي وكلت الموضوع بمزاجي. بتعدي الايام وبيجي ميعاد قبض جوزي، وانا ببقى مستنياه علشان اخد منه الفلوس وانزل املي البيت خير. في اليوم ده اتأخر شوية عكس المعتاد، فضلت قاعدة مستنياه وانا متضايقة لان السوق خلاص كان هيقفل. اول ما جه قلت له اتأخرت كده ليه؟ قال لي معلش يا حبيبتي المكانة كانت زحمة. راح ابني قال له لا يا بابا ما كانتش زحمة، احنا كنا عند عمته يا ماما علشان بنديها فلوس. على فكرة يا جماعة ابني عنده 4 سنين. بصيت لجوزي باستغراب وقلت له انت اديت لاختك فلوس؟ قال لي ده حاجة بسيطة. قلت له يعني ايه حاجة بسيطة؟ مش احنا اتفقنا انك تديني المرتب كله وتخلي ليك مصاريف وانا انزل اتسوق وابدلها حاجات من اللي انا هجيبها؟ قال لي ما هو بصراحة الكلام اللي انت بتقوليه ده ما ينفعش. قلت له لما هو ما ينفعش وافقت عليه ليه من الاول؟ يعني احنا قعدنا مع بعض وفضلنا نحسب ونكتب وفي الاخر بتعك الدنيا من دماغك؟ قال لي ما حصلش حاجة، يعني انا اديت لها حاجة بسيطة. قلت له طيب هات بقية الفلوس علشان انزل اشتري حاجات في البيت، زي ما انت شايف مفيش ولا قوطة ولا خيار، يعني ابسط الحاجات اللي المفروض تكون في البيت مش موجودة. قال لي لا يا حبيبتي ما تتعبيش نفسك، شوفي انت عايزة ايه وانا هنزل اجيبهولك. قلت له ده من امتى ان شاء الله؟ قال لي من النهارده يا حبيبتي، انا عايزة اريحك، بعد كده انا اللي هشتري طلبات البيت. قلت له بس انت ما بتعرفش تجيب حاجة عدلة، وبعدين انت هتعرف منين البيت ناقصه ايه؟ ما تديني الفلوس ولا انت في حاجة مخبيها عليا؟ قال لي لا لا مش مخبي عليكي حاجة. طبعا انا شكيت فيه وقلت له وريني انت معاك فلوس قد ايه. رفض انه يطلع الفلوس وفضل يتخانق معايا، ولكن انا قلت له شغل قلب الترابيزة ده مش عليا، واتخانقت معاه انا كمان. وفضلت مصممة انه يطلع لي المحفظة علشان اشوف الفلوس قد ايه، وفعلا زي ما توقعت اول ما طلع لي الفلوس لقيت معاه 3000 بس، والاستاذ مرتبه 8000 جنيه، يعني ادى لاخته 5000 وخلالنا احنا 3 بس بمصاريفه. جوزي ولا عنده عربية ولا عنده مكنة، يعني بيروح الشغل مواصلات، يعني مثلا هيحتاج له 1000 1500 رايح جاي طول الشهر، غير لو احتاج يجيب اي حاجة ياكلها. ده غير ان انا عندي 3 اطفال ولد وبنتين، وانا وجوزي نبقى 5 افراد، يعني هنمشي البيت بتاعنا ب1000 جنيه بس في الشهر. فقدت اعصابي وفضلت ازعق بصوت عالي جدا وقلت لجوزي تدي لاختك 5000 وتمشينا احنا ب1000 جنيه بس ليه ان شاء الله؟
ده ال1000 جنيه مش هيكفينا ناكل عيش وملح، همك على ولاد اختك ال4 وولادك طز فيهم؟ لقيته بيقول لي ما انا هدور على شغل الصبح. قلت له على ما تلاقي شغل هناكل ونصرف منين؟ هو انت بتفكر ازاي بجد؟ انت شخص مش مسؤول، منك لله. انا دلوقتي هصرف على ولادي ازاي؟ في حاجات كتير قوي العيال نفسها فيها، وكنت مأجلة كل حاجة لحد ما تقبض. انا مش عارفة انت بتعمل فينا كده ليه. واحنا بنتكلم لقيت اخت جوزي اللي ما عندهاش دم خبطت. فتحت الباب لقيتها دخلت في نص الكلام وبتقولي انت عمالة تزعقي لاخويا كده ليه؟ اخويا يديني فلوس ما يدينيش فلوس دي حاجة بيني انا وهو، ما تتدخليش في اللي مالكيش فيه. عاملة حوارات من ساعة ما جيت، وكل يوم والتاني صوتك عالي في البيت. ليه يا حبيبتي؟ ما تنسيش ان البيت ده بيت ابويا. قلت لها لا عندك هتكتري في الكلام هزعلك مني، البيت ده بيتي يا حبيبتي. قالت لي لا مش بيتك، ده بيت اخويا وباسم اخويا. قلت لها طيب كويس انك عارفة ان ده بيت اخوكي وباسم اخوكي، علشان اخوكي اللي واقف جنبي ده كله على بعضه بتاعي انا. اما بقى بالنسبة لكلامي مع اخوكي فدي حاجة ما تخصكيش، نتخانق نولع في بعض ما تتدخليش يا حبيبتي. قالت لي لا اتدخل مادام بتجيبي سيرتي. قلت لها ايوه اجيب سيرتك؟ بتضحكي على اخوكي وتخليه يديكي 5000 جنيه واحنا نصرف ايه يا حبيبتي؟ ما انتي عارفة البير وغطاه. قالت لي انتي مالك، اخويا واداني، انتي بقى ولادك ما يخصنيش، ان شاء الله تاكلوا تراب. قلت لها تصدقي انك بجحة؟ قالت لي بجحة بجحة، المهم ان انا وولادي نعيش مرتاحين. بصيت لجوزي وقلت له شفت اختك بتقول ايه؟ دي بتقول لي انتي وولادك كل تراب. ايه رايك يا سيدي الرجاله في الكلام ده؟ لقيته بيقول لاخته عيب، ما ينفعش الكلام اللي انتي بتقوليه ده، اتفضلي انزلي وما تطلعيش هنا تاني. اخته هزت له راسها وقالت له حاضر يا حبيبي، ربنا يكون في عونك، والله العظيم انا لو راجل ومكانك كان زماني اتجوزت عليها بدل الواحدة 3. اول ما نزلت قلت له شفت اختك بتقول ايه؟ بديت ولادها ال4 عن ولادي؟ يعني ابوهم ميت فانت تقول دول ايتام اصرف عليهم، فعلشان تصرف عليهم تيتم ولادك؟ قال لي سيبيها على الله، انا هنزل ادور على شغل تاني. وفعلا نزل وفضل يدور على شغل كتير جدا وما لقاش اي شغل غير اشغال باليوميه. الشغل صعب جدا، شيل وحط. جوز اضطر يشتغل لان طبعا كان مدي لاخته المرتب كله وما كانش فيه فلوس في البيت. انتظم في الشغل اللي باليوميه اسبوع بالظبط، وبعد كده ظهره وجعه وايديه ورمت من كتر الشيل. رجع وهو تعبان وظهره محني، ماسك 200 جنيه في ايديه واداهالي وقال لي شوفي هتمشي نفسك ازاي. قلت له ايه اللي وصلنا لكده يا محمد؟ اختك معاها شهاده واصغر عيل في عيالها في اولى اعدادي، يعني من الاخر تقدر تنزل تشتغل وتصرف على ولادها. هي ماسكالك كلمه ولادي صغيرين ومش هقدر اسيبهم، لكن لا ولادها مش صغيرين. يعني يرضيك انا اسيب بنتك وهي عندها 1.5 سنة وانزل اشتغل علشان اقدر اكفي البيت مصاريف معاك؟ قال لي هو انت ممكن تنزلي تشتغلي؟ قلت له انت ما خدتش بالك من اي حاجه من الكلام اللي قلتها غير كلمه الشغل؟ عموما يا محمد انا هدور على شغل وهصرف على ولادي، بس صدقني مالي لولادي وبس. خدت ولادي ورحت عند ماما وطلبت منها انها تخلي بالها منهم لما الاقي شغل، وان شاء الله قلت لها اني هديها مبلغ كل شهر علشان تقعد معاهم ما تبقاش متضرره. ماما قالت لي ده انا اقعد معاهم العمر كله من غير ما اتضرر يا بنتي. قلت لها معلش برضو يا ماما، انتي بتحبي تروحي عند اصحابك وبتحبي تنزلي السوق، وانا لما هقعد معاكي العيال هتقعدي معاهم مش هتعرفي تروحي ولا تيجي. قالت لي برضو مش هينفع اخد منك فلوس. قلت لها يا ستي خلاص كل شهر ليكي عندي هديه حلوه. قالت لي اذا كان كده ماشي، انا بحب الهدايا. قلت لها ما انا عارفه يا حبيبتي. بعد ما اتفقت مع ماما قعدت معاها شويه، وبعد كده خدت العيال وروحت وابتديت ان انا ادور على شغل مناسب ليا. فضلت ادور كتير جدا لحد ما لقيت شغل مناسب من الساعه 8 الصبح للساعه 4 بعد العصر. قدمت السي في بتاعي والحمد لله بعد وقت بسيط اتقبلت. كل ده انا كنت بعمله مع حالي، يعني ما كنتش مدخله جوزي في اي حاجه او معرفاه اي تفاصيل. جوزي طبعا كان متضايق جدا، ولكن انا كنت مدياله الوش الخشب. الشركة بعتت لي رسالة مكتوب فيها ان تم قبولي في الشغل واني اقدر اشتغل من تاني يوم. قلت لجوزي ان هنزل شغل من بكرة. جوزي فرح جدا وقال لي اخيرا عيشتنا هترتاح. قلت له على فكرة قصدك عيشتي انا وولادي اللي هترتاح، انما انت دي حاجة بتاعتك انت عامة يعني. وعلشان تبقى عارف انا هاجي الساعة 4، الولاد هيتغدوا عند ماما وانا هتغدى في الشغل. قال لي طيب وانا هتغدى فين؟ قلت له اتغدى عند اختك، ما انت بتصرف عليها هي وولادها. وسبته ودخلت اوضة النوم، لميت هدومي كلها من الدولاب وخدت بطانية
ودخلت أوضة الأطفال، نيمت البنتين جنب بعض وخدت الولد في حضني ونمت. بعد شوية وقت لقيت جوزي واقف قدام باب أوضة الأطفال وعمال يخبط زي العيال الصغيرة. قال لي هتنامي عندك؟ قلت له أيوة. قال لي ليه؟ هو أنا عملتلك حاجة؟ قلت له قول أنت ما عملتش إيه، ولو سمحت روح بقى علشان أنا تعبانة وعندي شغل بكرة. مشي وهو زعلان وصوته مخنوق، وانا غمضت عيني وانا متضايقه من اللي بعمله، لان اول مره من يوم ما اتجوزت اقسى على جوزي كده، بس بصراحه كان لازم يتعلم الادب. الايام بتعدي وانا كل يوم البس ولادي واسرحهم وانيمهم، وتاني يوم اصحيهم الساعه 7 اشربهم كوبايه لبن وانزل اوديهم عند ماما، والحمد لله بيت ماما جنب بيتي، يعني في اغلب الوقت كنت ببيتهم عند ماما علشان ما صحهمش، وكمان كنت ببات معاهم. بستمر على كده لحد ما بيجي ميعاد القبض. مرتبي بيكون كويس جدا، اول ما بقبض بعوض ولادي، باخدهم وبفسحهم وبجيب لهم اكل من بره، كل اللي نفسهم فيه وبيشاوروا عليه بجيبه لهم. حتى بنتي الصغيره بجيب لها العاب كتير جدا علشان اقدر اعوضها عن غيابي. ولادي بيكونوا فرحانين جدا، بيفضلوا يحضنوا فيا ويبوسوني من كتر ما هم فرحانين ومبسوطين بالحاجات اللي انا جبتها لهم. بنروح الشقه وبحط الاكل على السفره وبقعد اكل انا والعيال من غير ما نادي لجوزي علشان يجي ياكل معانا. طبعا في الوقت ده بيكون عدى الشهر كامل وانا باكل بره وهو بياكل مع اخته. بيفضل قاعد بعيد وهو زعلان لاني ما قلتلوش تعالى كل. بنتي قامت وقالت له تعالى يا بابا كل معانا، طبطب عليها وقال لها لا يا حبيبتي انا شبعان. انا عملت نفسي عبيطه ومش واخده بالي وقعدت كملت اكل واكلت عيالي وشبعتهم. بعد ما كلنا وشبعنا لميت الاكل وحطيته في التلاجة، دخلت نيمت عيالي، وبعد ما نيمتهم قمت خدت شاور وقعدت اظبط نفسي بقى واحط ماسكاتي اللي كنت محرومه منها، وده لان قبل ما اشتغل كانت حياتي مقتصره على الاكل والشرب وبس، مفيش اي حاجه اسمها رفاهيات. جوزي نادى عليا وقال لي عايز اتكلم معاكي، قلت له تمام ماشي. خرجت وقعدت معاه وقلت له خير في حاجه؟ على فكره انا عندي شغل بكره بدري ومش هقدر اسهر. لقيته بيقول لي وهي عينيه كلها مليانه دموع هو في ايه؟ هو انتي بتعملي معايا كده ليه وانا عملتلك حاجه؟ قلت له لا، لو هتفتح معايا في المواضيع القديمه فبلاش. قال لي لا هفتح وهفضل افتح لحد ما تقوليلي انا عملت ايه. انا وانتي ما بقيناش بنتعامل مع بعض خالص، حتى الاكل انتي بقيتي تتجنبي تاكلي معايا. هو انا يا بنتي عملتلك ايه لكل ده؟ كل اللي عملته اني بساعد واحده جوزها متوفي عندها 4 ايتام. قلت له طيب ما انت يتمت ولادك وانت عايش، اختك عندها بدل العيل 2 وبدل البنت بنتين، اكبر عيل فيهم في الجامعة يقدر ينزل يشتغل ويصرف على مامته، هي ذات نفسها معاها شهادة وتقدر تنزل تشتغل، انما انت فضلت تدي مرتبك كله لاختك وتخليها هانم وتبهدلني انا وانا ولادك لسه صغيرين. عامة انا بحمد ربنا على اللي انت عملته معايا، لان بسببك انا نزلت اشتغل ومسكت فلوس في ايدي، ويا عالم بكرة انا هعمل ايه. قال لي كلامك فيه تلميحات، هو انت ممكن يجي عليك يوم تفكري تسيبيني؟ قلت له ليه لا؟ قال لي انت بتهزري صح؟ قلت له طيب ممكن اسالك سؤال وبعد كده هقولك انا بهزر او لا؟ قال لي اسالي. قلت له هي الست بتتجوز ليه؟ قال لي اكيد علشان بتحب الشخص اللي هتتجوزه. قلت له طيب ما انا وانت اتجوزنا صالونات وما حبيناش بعض غير بعد العشره، ايه الحاجه بقى اللي تخلي الست تكمل مع الراجل حتى لو مش بتحبه؟ قال لي بصراحه مش عارف. قلت له هقولك انا، الست بتتجوز علشان تكون مستقره وتكون اسره، علشان تتسند على راجل وتكون مسؤوله منه، علشان لما نفسها تبقى في اي حاجه جوزها يحققها لها من غير ما تتعب. علشان كده ربنا خلى الرجال قوامون على النساء، علشان كده انت اسمك رب الاسره مش انا. لما الست تلاقي الراجل مش بيصرف عليها وسايبها تشتغل علشان تكفي نفسها وتكفي عيالها، يبقى اكيد هتقعد مع نفسها وتفكر، واكيد لما هتفكر هتكتشف ان وجود الراجل في حياتها زي عدمه، يعني من الاخر كده ملوش لازمه في حياتها. ومساله انها تكمل معاه او لا فدي حاجه هتكون بتاعتها وبراحتها على الاخر، وانا قررت اكمل معاك علشان العيال. بصلي وقال لي يعني انتي مش بتحبيني؟ مرضتش ارد عليه لان انا لسه بحبه، بس عايزاه يتعلم الادب ويتعلم ان بيته في المقام الاول قبل اي حد. بعد ما وصلت له اللي انا عايزه اوصله له ابتسمت باستهزاء وقمت وسبته. في الوقت ده انا حسيت اني وصلت للي انا عايزاه. جوزي بقى مهزوز وخايف احسن اسيبه في اي وقت، وده لاني بقى معايا فلوس في البنك وكمان مسنوده على وظيفتي. الايام بتعدي وانا باخد شغل للبيت علشان ازود مرتبي اكتر، ربنا بيفتحها عليا وبجيب شقة بالتقسيط. جوزي اول ما بيعرف اني بقى ليا شقة وبدفع قسطها بيتجنن وبيحاول انه يصلح من نفسه ويرجعني ليه تاني، ولكن انا بفضل مدياله الوش الخشب. كل ما يحاول يتكلم معايا او يرضيني ما برضاش اتكلم معاه نهائي. في يوم جوزي بيقرر يقعد معايا ويتكلم وبيفضل يتحايل عليا كتير اننا نرجع زي زمان. قلت له في حل واحد يخليني ارجع زي ما كنت معاك.
قال لي انا عارف انت هتقولي لي ايه، بس انا مش هقدر اتخلى عن اختي. قلت له خلاص يبقى تتخلى عني انا وولادي، لانك بالنسبه لنا ما بقاش ليك اي لازمه. قال لي يعني ايه؟ قلت له يعني من الاخر كده انت ولا بتصرف عليا ولا بتصرف على العيال، انت بتدي لاختك من مرتبك كل شهر 5000 جنيه وبتخلي لك 3000 جنيه تروح بيهم الشغل مواصلات وتاكل وتشرب بيهم كل يوم، وانا دلوقتي بقالي سنة ونص شغالة وبصرف على ولادي، ومع ذلك انت عمرك ما فكرت تديني فلوس ولا حتى تقولي خدي اصرفي على العيال او هاتي اي حاجة للعيال. قال لي ما انا مش بديكي علشان انتي عارفة البير وغطاه، وعارفة كمان ان انا مش معايا علشان اديكي، وانا شايف ما شاء الله انتي مكفية العيال ومش مخلياهم محتاجين حاجة. قلت له طيب كويس ان انت شهدت بالحق علشان تعرف ان انا لما بقولك انك ما بقاش ليك لازمة في حياتنا يبقى انا عندي حق ومش ببالغ. قال لي طيب انا مش عاجبني اللي بيحصل ونفسي نرجع زي ما كنا تاني. قلت له لو عايز كده فعلا يبقى تسمع شروطي. قال لي قولي انت عايزه ايه، اصل خلاص انا تعبت من البعد وما بقتش قادره ابعد عنك ولا انت ولا العيال اكتر من كده. قلت له اولا البيت اللي احنا فيه ده هيتقسم نصين، نص باسمك ونص باسمي، وهنسيب البيت ده ونسكنه، وهنروح انا وانت والعيال نعيش في الشقه اللي انا اشتريتها، وعلشان ما بقاش ظلمتك ولا جيت عليك الشقة اللي انا اشتريتها هكتبها بالنص ما بيني وما بينك. ابتسم بفرحة وقال لي لو كده انا موافق، هكتب لك الشقة اللي احنا عايشين فيها باسمك والشقة اللي اختي قاعدة فيها خليها باسمي. قلت له تمام، ندخل بقى على اهم حاجة. قال لي هو في حاجة تانية؟ قلت له ايوه طبعا ده اهم حاجة في الموضوع كله. قال لي طيب قولي. قلت له مرتبك زي ما كنت بتديهولي ترجع تديهولي تاني، واختك احنا مش ملزومين بيها ولا هي ولا ولادها لانك مقصر مع بيتك علشان تقدر تصرف عليها، ولو هي عندها 4 عيال فانت عندك 3، واخواتك كلهم شايفين ظروفها ومحدش بيساعدها غير كل فين وفين. انت كمان اعمل زيهم، في اي مناسبة روح زورها، في رمضان هتلاها اكل، في العيد اديلها فلوس، ولكن حوار انك كل شهر تديها 5000 فمعلش مش هسمح لك بيه. قال لي بصراحة انا بقيت اديلها 6. قلت له طبعا يا حبيبي، ما انت ولا بتصرف على ولادك ولا بتسأل فيهم، طبيعي تديلها 6000. بس من النهاردة خلاص انا بحط النقط على الحروف، هتوافق على شروطي هنبقى حبايب ونلم هدومنا وناخد عزالنا ونروح الشقة الجديدة، انما بقى لو رفضت فانا برضه هلم هدومي وهاخد عزالي ولكن هروح من غيرك، وصدقني ساعة ما اخرج من باب الشقة انا مش هخليك تشوفني ولا تشوف عيالك تاني، لان انت مش بتصرف عليهم ومادام مش مكفيهم يبقى مش من حقك تسأل عليهم او تشوفهم. جوزي قال لي لا خلاص اختي ولادها كبار واصلا شغالين، بس اختي كانت مخبية عليا ان هم شغالين علشان تفضل تاخد مني فلوس كل شهر، وانا والله ما عرفتش الكلام ده غير من اخويا امبارح. قال لي ولاد اختك شغالين بقالهم فتره كبيره، هو انت بطلت تديلهم فلوس كل شهر؟ قلت له لا بدلهم. قال لي غريبه، ده اختك بتقول ان انت ما بتديهاش فلوس. طبعا انا زعلت من جوايا ولكن قررت اني اسكت، وبصراحه انا ندمان علشان ما سمعتش كلامك، انا شفت سنه ونص من غيرك بجد ما اتمناش ان انا اشوفهم تاني. ومسك ايدي بسها وبص راسي وقال لي حقك عليا، استحاله ازعلك او اعمل اي حاجه انت ما تكونيش راضيه عنها تاني. الايام بتعدي وجوزي بيكتب نص البيت باسمي، وانا بسكن الشقه اللي احنا كنا عايشين فيها وبننقل للشقه الجديده اللي مساحتها كبيره جدا وكمان في مكان راقي. الايام بتعدي وانا وجوزي علاقتنا بترجع احسن من الاول، وكمان لان انا شغاله وهو شغال ظروفنا الماديه بتكون كويسه جدا، بنكون ظهر وسند لبعض، وجوزي بيتعلم الدرس وبيفهم ان مفيش حد هيبقى له غيري، وانه المفروض كان اختار ولاده زي ما اخته اختارت ولادها. اخت جوزي كانت شايفه بيتنا بيتخرب ومع ذلك عملت نفسها عبيطه وفضلت تاخد الفلوس من جوزي، وكانت شايفه احنا قد ايه عشنا وقت صعب لحد ما اشتغلت وبقى معايا فلوس، وبالرغم من انها كانت شايفه ظروفنا صعبه عمرها ما فكرت تساعد حتى برغيف عيش. بصراحه انا مش ندمانه ان خليت جوزي بطل يدي اخته، لان هي واحده انانيه وما تستاهلش اي حاجه. عايزاكم تقولوا رايكم في اللي عملته لان رايكم يهمني. وبس كده يا حلوين، صلوا على النبي وما تنسوش لايكات بقى لايكات، ومع السلامة يا أحلى وأجمل فراولات.